السلام عليكم les Z، حمزة من DH Power، ان شاء الله تكونوا بخير. Donc la vidéo تاعي الاولى في اليوتيوب، راح ندير 5 vidéos كيما هادو، 5 séries تاع les vidéos. معناتها في les vidéos هادو، في الخمسة هادو، c'est une série نحكي على le sujet تاع la musculation، نحكي على les bases، نحكي على l'introduction، مقدمه la musculation ولا sport. تلقاو فيها صوالح je pense ينفعوكم même en dehors de la musculation، même في sport، même voilà. Donc, je vais me présenter parce que كاين اللي ما يعرفونيش sûrement. Donc اسموني حمزة، نسكن في باريس، عندي 3 ans d'expérience في coaching، تسمى كوتشيت ناس depuis 3 سنين هنا في باريس. ماشي ال domaine تاعي، ماشي قريت عليه هنايا في فرنسا وجبت عليه diplôme، non non، جبت ال domaine تاعي لا علاقة مع sport، mais l'expérience تاعي سمحت لي باش نكوتشي ناس، باش نعاونهم في la musculation، نعاونهم في la transformation physique. Donc voilà، donc l'expérience تاعي تاع 11 سنة في ال domaine تاع la musculation. كي نقول لكم musculation ماشي معناتها غير la salle، d'accord؟ ماشي معناتها كي تروح لل salle تروح تونتريني بال poids، non. Musculation معناتها تقدر دير les pompes، c'est de la musculation، دير la barre fixe، c'est de la musculation، juste ماشي كيف كيف. Voilà، واحد يروح للصاله tu cibles plus، معناتها توشي le muscle راك حاب توشي، تقدر تخدم فيه plus de volume et voilà. Bon، sujet هذا واحد اخر. Donc voilà présentation اللي درتها je pense، mais يكونوا des vidéos واحد اخرين على بالي، on s'en fout. Voilà، ما نحكيو انا هنا باش نحكيو على musculation، ماشي هنا باش نحكيو عليا انا. Donc جبت ال cahier تاعي، ال cahier تاعي فيه des رؤوس اقلام، فيه des notes اللي راح نحكي عليهم في الفيديو هذا. Pourquoi جبتو؟ Parce que اذا روماركيتو حتى دوكا ما نديرش des coupures في الفيديو تاعي، donc انا نهضر معاكم directement، نكون spontané، نحكي معاكم directement كي راكم قدامي. Donc هكا c'est plus naturel و كي انا نقصر، d'accord؟ Donc اذا عندك كاش شغل ولا روح فري شغلك وعاود ولي شوف la vidéo هذه، parce que بالك راح تكون طويلة quand même. Voilà، جيب معاك ورقة وستيلو كيف كيف، بالك كاش ما نهضر عفسه تنفعك، donc on sait jamais. Et voilà، donc كتبت un PDF تلقاوه في la description تاع la vidéo هذه. كتبت le PDF، في ال PDF هذا واش فيه؟ فيه 6 les pages، هذا ما كان. حطيت فيه les programmes. Donc انا les clients تاعي نمد لهم كل سمانه un programme، نبعث لهم programme واش يخدموا في la salle، وال programme هذا qui est personnalisé، معناتها كل واحد عنده programme تاعو، d'accord؟ ماشي standard. Mais في ال PDF اللي بارطاجيتو درتو standard، parce que كتبت les programmes هذوك، ومن les programmes هذوك نسيي نسبيسيفي كل واحد، هذو les clients تاعي. بصح في ال PDF كان le programme standard، معناتها اي واحد يقدر يخدم به، عفسه سهلة خاوتي. يعني c'est la base تاع la musculation، و la base راح تبع كاع الناس يديروا squat، تكون pro، débutant ولا، d'accord؟ Voilà، donc ال PDF هذاك تلقاو فيه كلش، mais مكتوب بالفرنسي. Donc c'est pour ça راني ندير هاد les vidéos هادو باش نسي نفهمكم واش كاين في ال PDF هذاك، واش فيه، واش ما فيهش، واش راني حاب نقول لكم، d'accord؟ Parce que راني حاب نقول لكم بصح راني حاب تتعلموا ديروا les programmes وحدكم، d'accord؟ اذا قدرتوا، parce que coach تخلص coach مليح، c'est un coach مليح يكون عندك un coach، mais تقدر تلقاو صوالح gratuitement sur internet، باطل، تلقاهم في انترنت، في جوجل، tape، دير des recherches، تلقاهم وتديو الوقت، d'accord؟ C'est pour ça نخلصوا الناس باش يديروا الخدمة هذيك في بلاصتنا، parce que حنا يعني ما نحبوش نضيعوا وقتنا في les recherches هذوك، نحبوا نضيعوا وقتنا في عفسه واحدة اخرى تجيب لنا الدراهم ولا تجيب لنا de la valeur. Bon، انا عندي problème، c'est que ني ذاك نهضر بزاف وني ذاك نصوتي من sujet ل sujet. Donc نهضر بزاف في un sujet qui m'intéresse، donc نصوتي من sujet ل sujet ل sujet. Donc c'est pour ça جبت ال cahier تاعي باش ما نخرجش بزاف على ال sujet. Voilà، donc هذه la présentation، كملنا مع la présentation. Donc ندخلو directement في ال sujet تاع la vidéo تاع اليوم، تاع la première vidéo. Donc نحكي لكم على les points importants اللي راح نديفلوبيهم في هذه الفيديو هذه. Donc عندنا نحكيو على l'importance تاع la psychologie، d'accord؟ Donc قبل ما تبداو ال musculation، قبل ما تشوفوا، قبل ما تبداو بالعضلات تاعكم، نسيو نخدمو، نسيو نفهموا واحد العضلة في الجسم تاعنا، هي ماشي عضله، non، ماهوش عضله، mais un membre، في un organe في الجسم تاعنا، هو ال cerveau، d'accord؟ هنايا ونحكيو شوية على psychologie، نحكيو شوية على الدراهم. Le budget ولا الخطه اللي راكم دير اللي je pense تنفعكم ديروها قبل ما تبداو musculation. نحكيو كيف كيف على l'importance du savoir et de recherche، معناتها المعلومات، اهميه المعلومات، d'accord، وتحول كيفاش تحوس على المعلومات هذوك باش تلقاهم، وين تلقاهم. Je pense على بالكم وين تلقاهم، باينه. نحكيو enfin هادو خلاص les trois sujets نحكيو عليهم، ونعطيكم في تالي كاع 4 conseils. نعطي لكم 4 conseils بالك ينفعوكم. Je pense, je suis sûr ينفعوكم، خاطر هادو les conseils هادو c'est كاع واش تعلمت من هادوك العوام تاع musculation، كاع واش تعلمت في ال coaching كي كوتشيت الناس. Donc هاد الصوالح هادو نبداو لكم ينفعوكم، d'accord. Donc نسي ما نديفلوبيش بزاف les points هادو اللي حكيت عليهم، نسي ندير فيديو تكون شويه قصيره، مانيش sûr mais نسي، d'accord، نسي مانيش حاب ندير لكم كلش في فيديو واحد quand même، sinon ما توليوش. Donc la psychologie، نحكيو شويه على la psychologie. Alors la psychologie، نحكيو على النفس تاع الانسان، d'accord. Donc كي قبل ما تبداو la musculation تاعكم، راكم رايحين تبداو في مشروع، تقدر تكومباريه مع n'importe quel projet، n'importe quel projet تقدر تكومباريه مع la musculation، parce que c'est مشروع راك راح تستثمر في روحك، d'accord، راك راح تستثمر في روحك. Donc psychologiquement لازم توجد روحك في شي صوالح راهم يعني يجيو عندك، بالك يهبطوا لك ال moral، بالك يخليوك même تحبس la musculation. كاين par exemple une blessure، كي تبدا في la musculation تبليسا، يعني تريح 3 شهور 4 شهور، قادر تحبس musculation. Par exemple نتوما ثلاثه صحاب تبداو musculation، تصرا بزاف هذه، واحد تلقاه طلع بالخف، واحد moyen، واحد يزيد سمان alors que واحد بيشي، فهمتوا؟ كان صوالح هادو يصراو. Donc psychologiquement لازم توجدوا روحكم، parce que la psychologie هي الصح في كلش. كيفاش تشوف la musculation، كيفاش تشوف روحك، هو الصح، d'accord. La musculation, c'est un truc physique, matériel، يعني عفسه نشوفوها، نتوشيوها، نقدروا نجوجيوها، d'accord. Mais la psychologie, c'est plus dur، صعيب بزاف باش تبدل la mentalité تاعك، وصعيب بزاف كيف كيف باش تتاقلم مع شي صوالح، d'accord. Donc voilà, c'est pour ça كنحكيو على la psychologie. الحاجه الاولى اللي ديروها في بالكم، c'est que la musculation ولا sport هي ثقافه، d'accord, c'est une culture، معناتها عفسه تبعك طول حياتك. حنا الانسان في الطبيعه تاعو ماهوش، il a pas été créé، كيما ربي ما خلقناش باش نريحو في des bureaux ونقراو ونكتبو ونظلو هكاك شغل حياتنا une vie sédentaire كيما بالفرونسي، معناتها حياه مستقره، نظلو في الديور، في les bureaux، اذا مشيت تمشي 1 كيلومتر ولا 2 كيلومتر ولا 3 كيلومتر في النهار. Non، هاد العفايس ماشي ملاح. Donc الناس، وعلى الناس راهم dépressés، الناس ماهمش ملاح، surtout في les pays développés، يعني انت في امريكا، في l'Europe، شويه في l'Europe mais plus في امريكا. Donc c'est pour ça لازم نديرو sport، parce que الانسان في l'évolution تاعو، في التاريخ تاعو، pendant des الاف والاف السنين ما كانش عايش المعيشه هذه. هذه المعيشه اللي رانا عايشين فيها عندنا 100 سنه ولا 200، 200، 300 سنه رانا عايشين فيها، mais الانسان يعني الاف والاف السنين هو عايش في هذيك الحياه تاع وين يصيد، وين ينوض الصباح يحوس على الماكله تاعو، اذا يكون جيعان، اذا ما يصيدش ما ياكلش، اذا ما يخدمش ارضه ما ياكلش. Donc هاد الصوالح يدومونديو الجهد. جسم الانسان توالف مع الجهد هذاك في التطور تاعو، توالف مع الجهد هذاك ورجع الجهد هذاك essentiel، ضروري في حياته، moralement ou physiquement، d'accord. Voilà، هذه حاجه الاولى. Psychologiquement دير في بالك باللي حنايا واش رجعناها normal، العاديه هي ماهيش عاديه، d'accord. ماهيش عادي تاكل السكر، la consommation du sucre هو مشكل كبير، ماهوش عادي، ماشي حاجه عاديه، d'accord. Déjà ماهيش حاجه طبيعيه كاع، voilà. حاجه كيما الدخان par exemple ماهيش عاديه. هذا sujet، هادو سوجيات واحد اخرين تاع الادمان، ندير des vidéos واحد اخرين على الادمان، نحكي على بزاف صوالح، كيفاش تنقص الادمان وكذا. بين قوسين la chaîne تاعي ماشي spéciale la musculation، d'accord. انا نسي نبارطاجي لكم صوالح تعلمتهم، صوالح نحبهم وصوالح ينفعوكم. Même نحكي لكم على le trading، كاش نهار ندير فيديو على le trading، التداول في les marchés، في ال forex et tout. Bon، هذا sujet واحد، معناتها راح نحكي لكم على كلش. Et dans le futur, pourquoi pas نديرو des podcasts نحكيو على صوالح، voilà. Mais pour l'instant نحكي لكم على musculation parce que c'est un domaine اللي vraiment تعلمت فيه بزاف صوالح ونقدر ندير لكم فيه des conseils، وهذا الراي تاعي، d'accord. Donc voilà, la psychologie هذه هي، يعني la musculation، الرياضه اللي لازم لك شغل عفسه plus naturelle que تريح في الدار، d'accord. Donc لازم ديرها. Donc pourquoi نحكي لكم على هاد الصوالح، على التاريخ ومنا؟ خاطر باش نفهمكم بلي لازم ديروها حياتكم complète. اذا باش تحسوا روحكم في بلاصتكم لازم ديروا sport, d'accord? C'est plus naturel, يعني حاجه طبيعيه على تريح في الدار ما ديرش sport, d'accord? Donc psychologiquement الانسان يعني يحتاج لهذاك l'effort physique هذاك ويحتاجو moralement و physiquement, d'accord? Donc psychologiquement وجدوا روحكم ديروا هذه حياتكم complète. ولا ماشي ما راكمش obligés كل يوم تونترينيو, ما راكمش كاع obligés كل يوم تونترينيو. تقدروا تونترينيو 3 fois par semaine, 2 fois par semaine, 1 fois par semaine اذا ما عندكش الوقت, mais ضروري شغل تروح la salle تاعك وتونتريني قبل ما تحوس على الماكله, d'accord? ما تحوس على الماكله. وعلاش قبل ما تحوس على الماكله? Parce que c'est plus fun l'entraînement, يعني تجيب روحك كاين une ambiance, voilà. بصح الماكله non, الماكله صعيبه, يعني باش تشهى النفس باش تقطع لها باش تنحي لها هذيك العفسه هذيك صعيب. ودروك واش تشهى النفس, يعني النفس عندها كيما يقولوا عندها وين تتشهى عندك la possibilité و plus facile, يعني سهله باش تروح تاكل شيكولا تاكل صوالح, d'accord? سهله. Bon, هذه على psychologie. توجد روحك دير à long terme, توجد روحك ما تلقاش واش راك تحوس في الشهور الاولى, d'accord? توجد روحك ما تلقاش واش راك تحوس tout court. يعني ذاك نحوسوا على صوالح, نحوسوا يكون عندنا biceps كيما ارلوند, mais ما عندناش biceps كيما ارلوند. وعلاه? Parce que ماناش ارلوند. كل واحد كيفاش داير, كل واحد كيفاش تنخلق, d'accord? هاد الصوالح هادو لازم تفهموا. وكاين حاجه واحده اخرى, لازم ما تكومباريوش روحكم مع واحد اخرين, d'accord? ما تكومباريوش, jamais تكومباري روحك مع واحد اخرين, d'accord? قادر تكون خير منه, قادر تكون خير من ارلوند, قادر تكون ماشي كيما هو, قادر تكون شويه كيما هو, d'accord? عندنا des morphologies, عندنا trois morphologies نتشابهوا شويه. كاين mésomorphe, ectomorphe, endomorphe, يتشابهوا شويه. Par exemple, deux mésomorphes يتشابهوا شويه, تلقى les épaules تاعهم plus larges que ال bassin تاعهم, تلقاهم plus athlétiques, يجيبوا روحهم بالخف, عندهم العضلات بالخف مليح, corps athlétique. تلقى les ectomorphes تلقاهم مشيانين, les épaules تاعهم شويه تلقاهم plus عندهم plus d'endurance. تلقى les endomorphes par exemple تلقاهم في الصاله يبوسيو بزاف, يبوسيو يعني يطبعوا مليح في الصاله, بصح تلقى عندهم la graisse, يعني juste حبه حلوه تخرج له الدواره هذيك. كل واحد واش عطاه ربي, d'accord? هاد العفايس هادو تقبلوهم من الاول كاع, تقبلوهم, وجدوا روحهم, وجدوا روحكم. سمحوا لي. واش نقدر نقول على psychologie? ما حبيتش نهضر بزاف على ما حبيتش نديفلوبي بزاف les sujets parce que sinon كيما قلت لكم طول بزاف la vidéo هادي. Voilà, donc la psychologie خلاص. Donc نحكيو دروكا على le plan وعلى ال budget, الخطه والدراهم, le budget. الخطه تاعك شنو هي? ورقه وستيلو, كتب هو l'objectif تاعك, prise de masse, prise de sèche, voilà, كتب l'objectif تاعك. Est-ce que راك ديرها complément? كاين يلعبوا بالون, كاين يديروا ما باليش عندهم sport à côté, كاين يديروا la boxe, يحبوا يديروا musculation, d'accord? بين قوسين كي دير par exemple les jambes, با اسمحوا لي, كي دير la boxe par exemple ولا تلعب بالون, سيت شغل تخدم les muscles اللي تسحقهم في ال sport هذاك, d'accord? اذا تخدم par كي تلعب ballon, c'est pas la peine تروح ترفد 100 كيلو في les pecs, d'accord? ماهيش راح تعاونك بزاف. اذا تلعب بالون, c'est تخدم les jambes تاعك, وكي تخدم les jambes ما كان لا ترفد ثقل, d'accord? Parce que كاين les blessures. Imaginez شغل انت plus les blessures تاعك في الستاد تزيد تبليسي راك في la salle. Donc voilà, donc هذه بين قوسين. سيو تخدموا وتعاودوا ديروا les mouvements اللي ديروهم في ال sport هذاك. Par exemple, على انا واحد يلعب volley ولا hand, يدير هذا le mouvement ici, يدير le même mouvement, par exemple la poulie, d'accord? Ici يخدم le même mouvement, les mêmes muscles, يشوف les muscles اللي يخدم بهم اللي يستحقهم ويخدمهم. و en plus في ال sport تسحقوا plus شغلت ماشي تخدموا la masse, ما تسحقوش la masse, تسحقوا شغلت le muscle تاعكم يكون plus solide, d'accord? يكون plus solide, c'est pas la peine تشارشيو et tout, d'accord? هذه بين قوسين الناس اللي يديروا musculation comme complément, parce que même انا كي بديت la musculation درتها complément ما لصقت فيا. Voilà, هذا الخطه. Donc ورقه وستيلو, كتبوا les objectifs تاعكم, كتبوا اذا قدرتوا la date وين تبداو فيها, كتبوا le budget تاعكم كيف كيف الدراهم شحال عندكم و voilà, كتبوا المعلومات اللي عندكم على روحكم, على واش عندك, السلاح اللي عندك, parce que la musculation راهي الحياه complète, راهي حرب, d'accord? لازم تفهم روحك, العدو تاعك هو نفسك. لازم تفهم نفسك, لازم تفهم. Les défauts تاعك, les qualités تاعك, لازم voilà نسيو. شوف, حنا عندنا problème, c'est que ما عندناش هذيك la méthodologie, ما عندناش, ما نخططوش, d'accord? نصدمو directement, نسيو نفهمو, نسيو ندومونديو الناس يفهمونا شي صوالح, ومن بعد كي ما نفهمو والو, كي ما عندناش résultat, نسمحو. Non. Donc نسيو شغل نكتبو واش نعرفو, نكتبو واش ما نعرفوش, نسيو نكونو منظمين في حياتنا, d'accord? نكونو منظمين في sport, surtout في sport, في la musculation, نسيو نتعلمو صوالح في انترنت, الصوالح هذه. Donc راني جاي لها. Donc le budget, donc الدراهم. شوف نتايا, est-ce que راك واجد par exemple prise de masse, راك حاب تجيب روحك, عندك une image تاع واحد الله يبارك جايب روحو et tout, دير في بالك بلي هذاك السيد حط دراهم باش يجيب هذاك le corps. Bon, ما نهضروش على الناس اللي dopés وبتشكيك et tout, j'ai rien contre, الله يسهل على كل واحد, mais هذوك c'est à part هذوك, d'accord? هذوك vraiment صح, هذوك plus, d'accord? يحطوا دراهم plus. Donc واحد physique par exemple تشوف, ما باليش انا, و généralement c'est le problème, c'est que عندنا une image تاع واحد musclé, soit عندنا soit كحله soit بيضاء la plupart, soit يقول لك مدوبي, soit يقول لك ماهوش مدوبي alors que هو مدوبي, فهمتوا? Alors que ما عندناش معلومات باش نعرفوا. Déjà هذا le sujet هذا شويه tabou, la musculation. هذا يقول لك هذا مدوبي, هذا يقول لك هذا ماشي dopé, واحد يحلف. هذا في les réseaux sociaux نلقاوهم بزاف, les Américains ولا les Français, هذا يسب فيها, هذا يقول لك هذا مدوبي, هذا, alors que بالك كاع راهم غالطين. Enfin bref, on s'en fout. Le budget, voilà. Donc تكتبوا شحال عندكم دراهم, شحال راكم معولين تصرفوا, d'accord? Parce que كاين surtout في الماكله, surtout في الماكله, يعني نهضر لكم plus على الماكله, parce que la salle تخلص un abonnement 200 000 ولا 250 000, شحال, 300 000 تخلص, السلام عليكم, voilà. بصح الماكله non, الماكله راهي تولي في اللحم, تولي في surtout البروتينات. نحكي لكم plus على البروتينات حيوانيه, parce que كاين بروتينات نباتيه ما نخموش فيهم بزاف, كيما اللوبيا, كيما التوفو, كيما العدس, كيما الفول. هاد الصوالح هادو رخاص وفيهم بروتينات, d'accord? فيهم ماشي la qualité, ماشي كيما تاع اللحم, ما تقدرش ترومبلاسي اللحم, c'est impossible, mais quand même c'est des protéines, بروتينات ينفعوا في الجسم. Donc اذا ما تقدرش تشري هاد البروتينات هادو, اشري بروتينات نباتيه. اذا حبيت تعرف كاع واش وين كاين les بروتينات يعني في النباتيه هذوك, اكتب في جوجل, حوس 100 غرام تاع لوبيا وشحال نلقى من بروتين, وشوف نتايا واش ال corps تاعك يسحق. هذا ما كان, voilà. كيف كيف les recherches هادو راني جاي لهم, داخلين في ال sujet تاع الفيديو هذه. Voilà. Donc ال budget تاعكم, ديروا في بالكم راكم تحطوا دراهم. اذا ما عندكمش دراهم, اذا ما راكمش واجدين باش تحطوا دراهم في الماكله, روحوا للصاله, اونترينيو, سيو تتعلموا, سيو تافونسيو, راكم رايحين تافونسيو, d'accord? Sûrement تكون débutant, تطلع تطلع, ما تكسرش راسك. À un moment donné تحبس, mais تطلع تطلع, d'accord? Au moins دخل روحك في هذيك العاده تاع تروح لل sport, d'accord? لازم ال sport يولي لك عاده, كيما تنوض الصباح تغسل سنانك, واذا ما تغسلش سنانك الصباح مشكل. Donc تنوض الصباح تغسل سنانك, اليوم عندك séance تاع les pecs على الزوج ولا, تروح على ال séance تاعك, d'accord? موالف, كان ما تروحش ما تكونش مليح. هذا هو العادات. واش حبيت نحكي لكم على العادات المليحه والماشي مليحه. Donc نحيو العادات ماشي مليحه ونديرو العادات المليحه. Donc voilà, هذه على ال budget. Donc وجد روحك بلي تحط دراهم. اذا ما تقدرش تحط دراهم, ما تستناش يعني résultat كبير, نتيجه تكون كبيره. Par exemple ما تقدرش تجيب تاكل اللحم وتاكل les بروتينات, ما تستناش résultat كبير. كول باش تاكل, voilà, تاكل normal, كول كي واش كاين في الدار كول. انا كي بديت la musculation كان في عمري 16 سنه, كنت نونتريني, كنت نوض الصباح نشرب الحليب, ما نشربش بزاف القهوه, الحليب, كنت ناكل الخبز بالمعجون بالزبده صباح normal, comme انا tout Algérien qui se respecte, مطلوع et tout. توحشت المطلوع en plus, البغرير. Enfin bref, après نولي في الفطور ناكل العدس تاعي, ناكل اللوبيا تاعي, ناكل الجواز تاعي, واش كاين, واش داير يما ناكلو. Après نعاود نولي مع الليل ناكل الماكله تاعي, نونتريني, ناكل الماكله تاعي, ناكل واش كاين في الدار ناكل. اذا كاين البروتين اللهم بارك, اذا ما كاينش البروتين معليش, d'accord? Mais كنت نونتريني, كنت vraiment نونتريني, ما كنتش راتي la séance تاعي, parce que علاه كنت نخمم à long terme, لبعيد كنت نخمم. ما كنتش داير في بالي بلي هاد الصوالح يديو الوقت ولا ما حاولتش نخمم. بديت عفسه عجبتني, بديت فيها, نكمل فيها, خلاص, السلام عليكم. ما كنتش داير في بالي بلي لازم ندير sport مليح للجسم, bla bla bla. Non, juste نونتريني parce que كنت ندير un plaisir, و le plaisir خاوتي, باش يكون عندك un plaisir هو الصح, d'accord? C'est pour ça نكونسيي الناس اللي ما يقدروش, اللي يحبوا يديروا la sèche. قول لهم جماعه ما كاينش غير ال footing، كاين بزاف صوالح قادرين يديروهم. اذا القلب تاعك يولي يخبط، تعرق، تعيط، كاين جهد، مليح، d'accord، مليح. Donc t'as pas besoin تنوض الصباح 6 تاع الصباح تجري، مليح، ماشي نقول لك ماشي مليح. اذا ما تحبش تجري، انا ما نحبش footing طويل، واش ندير؟ نخدم cardio en fractionné، le HIIT، voilà، نخدم en fractionné ولا surtout ندير la boxe، نخدم la boxe، ندير shadow boxing، ندير 5 و 4 rounds ومن بعد نخبط في ال sac حتى vraiment نعيا. و la boxe franchement تعيي، vraiment cardio هاي، voilà. Donc هذه هي. Donc le plus important هو دير كل الجهد. عارف كنت نهضر budget، voilà. Donc اذا ما قدرتش تاكل، روح للصاله تاعك، خلص الصاله تاعك وكمل، ومن بعد كي يكون عندك دراهم ساهل. Mais ما تستناش résultat كبير اذا ما كنتش تروح للصاله كل يوم، اذا ما كنتش عندك budget باش تشري اللحم و les protéines. Voilà، نغلق هذا ال sujet هذا. Troisième sujet، l'importance du savoir، معناتها المعلومه. معلومه، voilà، تحوس شحال كاين في اللوبيا من البروتينات. المعلومه اللي تحوس عليها هي par exemple شحال فيك 75 كيلو، رحت عند la pharmacie ولا عند médecin، شفت شحال عندك من la matière، parce que 75 كيلو كاين بزاف صوالح، كاين الشحم surtout، كاين اللحم، كاين الشحم، كاين كلش، العظم، كاين كلش، الدم، voilà، les organes تاعك. Mais هاد الصوالح معليش نحيو. حنا واش نديرو؟ نحوسو juste على شحال عندنا من عضله. ما عندناش une idée précise، تفهموا؟ ما عندناش الطب صح عندنا avancينا بزاف، بصح ما عندناش une idée précise شحال عندنا من عضله في الجسم، وما تهمناش، d'accord. Encore une fois، ما تسحقوش le détail، le détail ما تسحقوش، تسحقوا la base، d'accord، تسحقوا la base. Donc ما يهمنيش انا شحال عندي من exactement من عضله في الجسم، شحال من كيلو. Donc نروح عند la pharmacie، نشوف le taux de graisse اللي عندي 5%، 75 كيلو ولا 100 كيلو، parce que مانيش حاب نكسر راسي مع الرياضيات بزاف. عندي 100 كيلو، عندي 10% تاع matière grasse. واش معناتها؟ معناتها 90، عندي 90 كيلو تاع عضله، d'accord. Donc ندير des calculs، دير des calculs، ديروا des calculs، حوسوا عليها. Voilà، déjà هذه حوسوا عليها، هذه ما نمدها لكمش، حوسوا عليها. شوفوا شحال par exemple تسحقوا من غرام بروتين في النهار. C'est simple، voilà، ضربه في الغرام تاع بروتين. Donc ديروا des recherches، ديروا des recherches sur Google. اذا حصلتوا في عفسه ديروا des recherches، حصلتوا عفسه ديروا recherches. لازم يكون عندكم le réflexe Google، d'accord. Hop، حصلت في هذه العفسه، حبيت نتعلمها، نروح نشوف في جوجل، تنفعكم، d'accord، تنفعكم. يكون عندكم هنا في المعلومه، d'accord، باش ديروا بها ال programme تاعكم، تتعلموا بزاف صوالح، توليو ما تكسروش راسكم، ما تكسروش راسكم، يعني على بالك واش راك دير، d'accord. انا كي نعرف واش راني ندير، الدنيا وما فيها. Même تكون تبع coach، هو يبعث لك programme راك تبع فيه، معناتها يمد لك اللقمات هذيك في فمك، ماشي مليح. لازم تعلم كيفاش دير، كيما يقول لك ما تعلمنيش كيفاش نصيد، enfin ما تعطينيش الحوت، علمني كيفاش نصيد. Voilà، c'est un très bon exemple. Voilà، donc la psychologie خلاص، le budget، le plan، خطة، je pense ان شاء الله نكون فهمتكم bien خلاص. و la recherche، l'importance تاع la recherche، هاد الصوالح هادو c'est très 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 important في la musculation، sport، في الدنيا en général، d'accord. Donc نعطيكم les quatre conseils تاعي اللي تعلمتهم في هاد les années، اللي سقسيت ناس confirmاو لي هاد الصوالح هادو. Donc هاد الصوالح هادو شنو هما؟ عندك l'intensité contrôlée. L'intensité contrôlée شنو هو؟ الجهد تاعك، بصح ماشي تروح الصالة تخدم حاشاكم كي الحمار، d'accord. ماشي par exemple دير ساعتين وانت تطبع هكاك، ما عباك واش راك دير وتعيي روحك بزاف، non، parce que encore une fois حنا نخمو à long terme، نخمو للبعيد. باش تخمم على البعيد لازم الجهد تاعك تقسمو في حياتك، تقسمو في la journée تاعك، تقسمو في la salle تاعك، في la séance تاعك، تقسمو partout الجهد تاعك، d'accord. حنا انسان fragile بزاف، psychologiquement، physiquement، d'accord. Donc هاد la fragilité لازم ديرها bien في راسك ولازم تخدم بها، d'accord. لازم تفهم بلي انت fragile، ماراكش خارق للعاده، fragile. Donc لازم تخدم ب les points. كيما كنت toujours قلت لكم، راكم في حرب، لازم تعرفوا واش عندكم، واش تقدر تمدوا، واش les défauts تاعكم والعدو تاعكم. Surtout العدو تاعكم قلت لكم هو نفسكم، d'accord. واش تحبوا، واش ما تحبوش، كل واحد كيفاش داير. Est-ce que هذيك العفسه اللي تحبوها مليحه؟ Est-ce que هذيك العفسه ما. تحبوها ماشي مليحه، لازم تنقصها بشويه، ما لازمش تنقص directement. Voilà, donc ok. Voilà l'importance de l'intensité، الجهد. معناتها كي تروح la séance تاعك، كي تبدا la séance تاعك، عندك les deux premiers exercices هما الصح، وما دير شغل الجهد تاعك وين vraiment تعطيه بزاف هي في الاول. كي تبدا la séance تاعك تبدا bien، تخدم bien، ومن بعد تبدا تنقص غير بشويه في الجهد هذا، d'accord؟ C'est pour ça les exercices الاولى هما الصح، les deux exercices. La séance تاعك ما ديروش 10 les exercices، ديروا خمسه، ما ديباسيوش خمسه، d'accord؟ كي تخدموا muscle par muscle، كي تخدموا split، معناتها muscle مع muscle واحد اخر، général muscle كبير مع muscle صغير، pec مع ال biceps، الظهر مع ال triceps et voilà. هذوك بني يخدموا les muscles الصغار خدموهم 3 exercices، ما ديباسيوش. Muscle كبير 4 5 exercices راكم bien، d'accord؟ Donc الجهد هي encore une fois، سبحاني نعاود ندور في هاد، حبيت نفهمكم bien، d'accord؟ حبيت المعلومه هذيك نلحقها لكم bien. Donc l'intensité، نعطيكم un exemple، squat، d'accord؟ تلقاوها في ال programme في PDF هذاك. Squat، le pourcentage تلقاوه 80%، 40%. Par exemple نقولوا squat les jambes، عندك période de masse، تخدم 5 exercices تاع 5، pardon، l'exercice الاول هو squat، d'accord؟ Squat fort، l'exercice الاول squat، عندكم 5 séries تاع 5 répétitions، نخدموا la masse، le volume، d'accord؟ L'exercice تميتريزيه bien. هاد الصوالح، هاد le programme تاع واحد عنده expérience. Le squat ديرو bien، تهبط bien، ظهرك ما يكونش معوج، ما عندكش problème de blessure، voilà، تقدر تشارجي، وعندك si c'est possible واحد يعاونك، واحد يكون معاك، voilà. Donc تخدم 5 séries 5 5 5 répétitions، 5 séries، تشارجي نقولوا 100 كيلو، d'accord؟ تهبط، كي تهبط la première série ماشي تعيا بزاف حتى وين ما تقدرش تكمل la séance تاعك، ما تقدرش تكمل la série، surtout les séries تاعك، وماشي تجيلك سهله، d'accord؟ اذا كانت سهله معناتها لازم تزيد لها في الصعوبه، لازم تكون l'exercice تاعك يكون شويه صعيب، وماشي ماشي صعيب au point وين ما تكملش la séance تاعك. Voilà، هذه هي l'intensité contrôlée، معناتها الصعوبه تاع l'exercice تاعك، تاع le poids، la charge هذاك، معناتها الجسم، العضله تاعك تحس لها راهي تخدم، d'accord؟ تريح 2 دقائق، 3 دقائق، تريكوبيري وتعاود تولي، d'accord؟ هذاك الجهد اللي راك راح ديرو هو الصح، ماشي في l'exercice. Bon، l'exercice هو الصح على بالي، بصح الجهد هذاك هو اللي يدير la différence بين واحد يطلع وواحد ما يطلعش. Ok، كاين بزاف صوالح، كاين الماكله، كاين la génétique، كاين بزاف صوالح، بصح الجهد franchement الخوتي، الجهد الله، l'intensité هذه العفسه اللي تعلمتها، c'est que قادر دير pendant 3 سنين، 4 سنين la même séance، les exercices de base، عفساك شغل toucher les points faibles تاعك، تكون تعرف، عندك une petite expérience، دير les mêmes exercices، تعرف le poids اللي تخدم به، le nombre de répétitions اللي تخدم بهم، غير هاد الزوج بزاف، d'accord؟ اذا تعرف كيفاش توشي ال corps تاعك بزاف. Après تقدر تشوكي ال muscle تاعك et tout، هادو les sujets واحد اخرين، نعاودو نولي لهم dans des vidéos واحد اخرين. Donc الجهد، l'intensité contrôlée هو الصح، مع ما ماشي هو الصح، mais الصوالح اللي لازم تتعلموهم ديروهم في بالكم. كاين la régularité. كان شويه ناقص في العربيه، على بالكم نسيتها. Je suis pas fier، مانيش فخور، mais نسيتها العربيه الفصحى. Donc la régularité، الاستمراريه، تكون منضبط، تكون نحوس على كلمه واحده اخرى تكون خير، ونقولوا استمراريه، d'accord؟ الاستمراريه والانضباط، الانضباط. Donc je pense حكيت لكم عليها في ال début تاع الفيديو. معناتها تروح كل يوم ولا 3 fois par semaine ولا 4 fois par semaine، mais pendant très longtemps، pendant عامين، 3 سنين، 4 سنين، pendant حياتك complète، d'accord؟ Bon، كاين من داك ما تقدرش تونتريناك parce que blessé، راك مشغول، راك كذا، بصح ماشي تريح plus de un mois ولا، d'accord، 2 mois ولا. Bon، ça dépend la blessure، ça dépend كيفاش تكون. الا ما عندكش blessure، c'est pas la peine تريح بزاف. Voilà، la régularité معناتها روح la salle تاعك، روح تونتريني، روح دير la séance تاعك، d'accord؟ روح اعطي ال corps تاعك حقه. وكان dépasser par exemple 5 ans، 6 ans، انت راك منضبط، تاكل مليح، تعلمت، sûrement تكون تعلمت la base ولا même تحبس la musculation pendant عام، تعاود تريبروني بالخف. انا شفتها في روحي، c'est que la forme اللي كانت عندي par exemple عندها 5 سنين، parce que كنت منفخ، تلقاو des photos في الانستغرام تاعي، كنت منفخ، ما عجبتنيش la forme هذه، نعاود نتنفخ بالخف، vraiment بالخف. معناتها ال corps تاعنا عنده une mémoire musculaire. Donc الانضباط مهم جدا. راني في 30 دقيقه، لازم نفارس شويه. ديروا programme simple، basique، ما تحوسوش les programmes، كاين معمره في sur internet، les exercices معمرين، des freestyle نسميهم انايا. Donc c'est pas la peine دير les freestyle هذوك، non، les exercices d'isolation هذوك ديرهم في Ça dépend l'objectif تاعك, mais تكون débutant, intermédiaire, même شويه évolué, ما كان لا تبدل les séances. انت كيف راك راح t'évoluer في ال parcours تاعك اذا à chaque fois تبدل ال programme, اذا à chaque fois دير squat, d'accord, pendant عام ومن بعد bon t'évolues تطلع حتى 100 كيلو, اذا حبيت تطلع حتى 160 كيلو, justement هذاك الجهد هذاك اللي ديرو في squat, اذا انت تبدل la presse كل سمانه ولا تبدل squat la presse وما تبدا ب les ischio-jambiers وما تبدا, d'accord. احكموا programme, بداو به, كملوا عليه, ما تقلقوش, d'accord, ما تقلقوش. Programme simple et basique و تلقاو في ال PDF les programmes simples اللي درتهم, c'est les programmes les plus simples possibles. Voilà, non لا حسب لي كملت les bases في الماكله, les bases في l'alimentation. معناتها الماكله تاعك كاين des bases, d'accord, كاين بروتينات, كاين les lipides, كاين كربوهيدرات. لازم تعرف هاد الصوالح وكاع واش ينفعوا, و كي تعرف واش ينفعوا شغل تطبقهم عليك, d'accord. شغل par exemple واحد يحب يسيشي, نقص شويه شويه الكربوهيدرات, غير يسيشي بركا, ماشي يسيشي ودير ال muscle. واحد يدير ال muscle يسيشي, لازم يكون توازن بين الكربوهيدرات مع les protéines. Voilà, تنقص من ال carb, تزيد الشيان par exemple, تنقص يعني تحرق plus دهون. وال carb دير في بالك بلي يديروا طاقه, معناتها كي تنقصهم تولي عيان في الصاله تاعك, ما تقدرش تطبع كيما نضاري. اذا توالف انت تطبع 100 كيلو, تنقص في ال carb تاعك ما تقدرش تطبعهم. علاش؟ Parce que ماكش تاكل الكربوهيدرات تاعك. Voilà, donc les 4 conseils اللي مديتهم لكم. عندي 31 minutes الفيديو هذه هي شغلت l'infarce, هذه هي l'infarce. Donc voilà, ان شاء الله نكون نفعتكم في الفيديو هذه, يكونوا des vidéos واحد اخرين. Donc كيما قلت لكم في الاول كاع 5 فيديو تاعهم جايين, راح نحكي على ال programme de masse, la sèche, la force, نسي نحكي على كلش, d'accord. ونسي نحط لكم les séances تاعي, نسي نفهمكم شي صوالح, نسي نتعلموا كيف كيف. رانا كيف كيف كيما يقولوا, رانا في الهوا سوا كيما يقولوا, نسيو نتعلموا كيف كيف, نسيو voilà. Voilà, donc نقول لكم à la prochaine vidéo تاعي, la prochaine ان شاء الله, اتهلاو.